خلص صارت لعبه الديك تابعه. شو اسمك حبيبتي؟ قولي لهم، قولي لهم. اسمي ليال عبود الديك. حلو كثير الاسم، عاشت الاسامي. يعيشوا حبابا. فانت اللي عم تخيرنا. عائلة وحدة. اها، عائلة الديك. ايه يعلوا لقلبك، ما شاء الله على هالعيلة، الله يحميكم. هلا كلكم هاي؟ ايه من زمان كثير نحن هيك بالعائلة. ف اجتمعنا انا وام اللول. ام اللول صوت جميل، شكل جميل، اخلاق، بنت عيلة. الله يفجعني بهالعيلة. من شي 3 سنين قاعد انا وليال وهي بتمزح مثلي، يعني نحن بنمزح انه ليال قلت لها بدنا نعمل، قاعدين بدنا نعمل ديو دويتو، يعني انت بتكتب واني بلحن. فهمت عليك، يعني على مبدأ انا بدك وانت بتقوي. شافتني من شي سنة لك قالت لي وينه هالديو؟ شوفها والله، وحكيت لها لليال. المهم انه عم نحكي وانا بدي يعني بنعمل ديو انا وليال. ولك شبك ولا ارتخيتك مثل بالزوقة فجأة، شو صار لك؟ حط الأغنية، عم أنا آخذ الأغنية عم بسمعها قبل بيوم أنا وخيي حسن. بيقول لي حسن ليش أنا شايف بهالغنية ديو؟ وأنا نسيان، يعني أنا ما بعرف شيء. لك لا تعمل حالك اشتبوا لها، اعترف قبل ما افتح التحقيق. قلت له okay ما بعرف، أنا عم سجل لحالي ما خصني. فعم نتصل أنا وليال عم نطمن على بعضنا. مرحبا مرت أخوي، يعطيك العافية. أخوي وليد وينه؟ لا ما في شيء، بدي اساله على سعر الاورو. قال لي اسمعي، قلت لها اسمعي اسمعي، قلت لها اسمعي اسمعي، وانا عم سجل، يعني عم سجل لحالي. قلت لها اسمعي تك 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 تك، قالت لي بس هاي هي. لقيتها لقيتها لقيتها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شو صار لك؟ شو هي اللي لقيتها؟ يا عيني عليك يا ابو الجود، ولك ملك الذكاء انت، ملك الذكاء. هاي هي. قلت لها شو؟ قالت لي هاي هي. شو هي؟ ما دحشك شو هي؟ قلت له حسن يا سبحان الله. طبعا ليال سميعة كبيرة، يعني بتسمع كثير. والحشا انت ما بتسمعي من دينيكي، بتسمعي من مناخيرك، بتسمعي انت. يعني خطيرة دانا، خطيرة. فورا لقطت. هلا بزمان سمعاني 20 قصة انه okay بنعمل هون، فورا قالت لي هي هي. ايوه ايوه هي. فرحت انا مبسوط فيها كثير لليال. بعدين غنت، يعني اللي جميل انه غنت صح، وغنت غنت بحنيه كبيرة، يعني بتحس مثل العسل عم ينزل على القلب. عسل عسل العادة بالشيرتون ما بيقدموا مثلها. محل ما كسرة تهري. بشو بشو؟ بالشيرتون بالشيرتون. هاي اوتيل امرأة من جنبه وقت عم سجل بكالوريا بالعاصمة. كنت بعقلاتي وعين الله علي، انت وجمالك شو عملتي فيي؟ الشهادة لله منك ومن سحرك، ولك تعبوا عيني تعبوا عيني. ولك الاستاذ عشقان وما انا فاضي لكم. خيي سليم ولا هو؟ لا ولا استاذ عشقان. استاذ الله يخليك بس قلنا شو اسمه وسرك بباين. شو بتقلي لي انت؟ من حسن حظي علقتك فيي، وين بدي لاقي هيك شبوبية. تمام يا عيني على ربك. نعم نعم. أنا بالأكثر والله حبيتك وحياة عيني وحياة عيني. برجع بقول لك حلوين عيونك حلوين، من نظرة قلبي صادو، لما شفتك المجانين بالدنيا واحد زادو. سؤال، من المقصود؟ ايه انا وقفت، انا كنت ايمتى نزلتي ب 2007؟ ايه 2009 يمكن. 2009؟ قاعد انا بالبيت بالشام. يعني والله الشام غير شكل، غير شغله، غير عيشه، غير طعمه. عم قلب شفت هالغنية، يا سلام شو هاللحن الحلو، شو هالبنت اللي عم تغني، لون لون لون، عرفت لون. الظاهر عشقانة للبنت، الظاهر لك عشقانة ومغمى وكمان عم يحامي عنا كريم بدنا ناكل له اياها. اها قلنا الشرف يا عمي. الف مبروك حياتي. لا تنسي. الله يعطيكم العافية. مبروك، الله يبارك فيك. الف مبروك. غطبوسة تعابلة من يوم ورايح بتخلي بقى المضام ام الاولاد هي بتعمل لك مكدوسات ما بديعة. ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك. مبروك عفاف. بعيونك ضحكتني بنص الحزن. تعا تعا. دايما سابقيننا بخطوة.